السلام عليكم الخوت، ça va؟ مزيان بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة الخوت. J'espère ان شاء الله غادي يعجبكم هذا الفيديو. كما كتشوفوا انا خرجت مع الاصدقاء ديالي الخوت الغابة سانتر، وانتم الخوت كنا غاديين وكنا كنشوفوا هاد الديكور زوين والصراحة زوين بزاف، وبغيت نبارطاجي معكم الاثمنه ديال السبرديلات الخوت ديال القاعه. انتم الخوت كما كتشوفوا راه كنشوف واحد السبرديله ناضيه زوينة وثمن زوين. المهم انتم الخوت كما كتشوفوا معايا ها واحد السبرديله زرقاء صراحة ديال mini foot الخوت. هنا راه كاينين سبرديلات ديال هذاك الغاز الطبيعي. هذه 42. زعما مستخرجين غازو ديال اصطناعي ديال القاعة كما كتشوفوا. هادشي صراحة عجبني بزاف والله. هذه حارة. كاين ماركات، كاين ماركات زوينة، الثمن ديالهم كل ما كانت اللي هذه ديالهم الثمن 350، هذه ب 250. كاين الهوتات الصراحة. كان هذا عرفتي غيكون داير لانه دامج ما بين قيسها انت كتشوف داير. هو الصديق ديالي كيشوف السبرديلات. لا ما كاينش، كاين 40. وراه اختار واحد السبرديل اللي زوينة بزاف. الدرهم ديال الخاصة. الثمن مناسب الصراحة، راه الثمن. نشوف رجل. راه في اللبسه واعرة. كاينين الغرز مزيان. مشيت عند الثمن. شوف الخوت، هذه 100 درهم ناضي الخوت. شوف راه كاينين الهوتات، الهوته موجودة. ديال القاعة mini foot. بصحة خاي محمد. هادشي ماشي، الله يعطيك الصحة، هادشي تعلم. محمد تاخذها. على الكلام انا كنت باغي نمشي نوصل بحال هذيك شي راجع للسبرديلات، يعني شارع غالي الفراش اللي عندنا شارع 400. الصديق ديالنا الاخر خدا السبرديلات ديالها 250 درهم. وكاين حتى الصنادل. هاد السبرديلة زوينة عجبتني. ها هو زوين اصاحبي. الصراحة والله. شحال الثمن؟ خفيفة والربع الجلد ديالها زوينة. وكاين الصنادل، كاين الصنادلات ديال الصيف. الناس اللي بغاو الصنادل ديال الصيف هما. حيت كاين 250، كاين 300 درهم، وكاينين العروض. واحد هو اللي مرة مرة يمشي لغابة سانتر، كاينين العروض زوينين. شوف الخوت، هذا 629 درهم. يا سلام، 600 درهم. شحال هذه؟ شحال هذه؟ 700 درهم. هاي هاي. 700 درهم، الثمن زوين، بقات شوية ولكن راه تلبس سبرديلة زوين، راه تلبس. الثمن زوين الصراحة. الصراحة تجي الثمن زوين. هذه زوينة. ودابا نخليكم الخوت، بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم وديروا لنا شي commentaire زوين وشي like وبارطاجيو هذا الفيديو الخوت. الواحد اللي كيدخل معنا، اللي دخل معنا جديد، كنتمنى يدير abonner الخوت.